السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشاهدوا في هذا الفيديو. قبل ما نبداو البنات صلوا على النبي. كما راكم تشوفوا راني حاطه الاعشاب. هاد الاعشاب البنات ان شاء الله البنات هاد الفيديو تفرجوه حتى التالي. قسما بالله جبت لكم جوج وصفات اللي غادي ينفعوكم. انا كنت مريضه وولدي كان مريض، ولدي الحمد لله تحسن وانا بديت تاني نتحسن. نفعوني، قلت نبارطاجيهم مع خواتاتي وخوتي. نتمنىكم تاني نتوما البنات حتى مبغيتوش تبارطاجوهم غير قولوهم لحبابكم. كما تعرفوا واحد البنات كيما يبغي لروحه يبغي لخوه. هنا البنات الا ما نفعكوش ما ديروش لايك، ديروا ديزلايك كما قلت لكم. هنا البنات راني متاكده بلي غادي ينفعوكم هاد الاعشاب. كما نقولوا الاعشاب كيما نقولوا العلاج الاولي اللي يكون عندكم في الدار. كما تعرفوا ليرجونس كلشي راه عامر، المرض كورونا لاغريب كلشي راه كاين. هنا وريتكم في الاول حبرشاد عفوا الزعتر، علك الطلح. هنا عندي عرعر، عندي الشيح، عندي تاني النوخه، وعندي السانوج. هنا عندي زرعه الكتان. هنا عندي حبه حلاوه البلديه، هذه اللي تكون عريضه ماشي هذيك العاديه اللي موالفين نشروها. هذه تاني تتباع عند العطار. الا راه تبان لكم البنات انا بغيت ندير الدواء في الليل، راني نصور بالليل الاضاءه تكون ناقصه. قلت نشاركها مع البنات والولاد كاع اللي راه يتفرج فيا، نقول لها مرحبا بك والله شافي الجميع. هنا عندي تشينا، عندي الليم، وعندي الاسبيجيك. ما اسبيجيك ضروري البنات كيما ولادنا الصغار اللي قدروا لهم اسبيجيك. هنا عندي حبه بيض مغليه. هنايا عندي القيس الهندي. هذا البنات القيس الهندي اللي حسيت بالراحه البنات اللي شربتها. دوك نقول لكم كيفاش ندير. هنا عندي الماء مغلي، عندي حليب تاني مغلي، وهنا عندي زرعه الكتان مطحونه. هذه هي البنات. هنا نبدا بسم الله. هنا عندي مغرف، نتوما ديروا مغرف كبيره، عندي مغرف صغيره. نديرها في الحليب. هنا راني نوريكم. عندي هنا زرع الكتان كما تشوفوا حب. هنايا تشروها نيشان من عند العطار، مسحوها نقوها ومسحوها، ما تغسلش زرع الكتان. طحنتها كما قلت لكم. هنا ندير مغرف كبيره نتاع زرع الكتان في الحليب. انا هنا نعبر بمغرف صغيره، درت 2 مغارف. هذه البنات واش تنفع نقسم لكم بالله. هي البنات كان فيا انا وولدي واحد خاصه البنات ولدي كان يكح بزاف. الكحه البنات خوتنا العرب يتفرجوا فيا، الكحه هي السعال. ديك الكحه الحاده اللي ولا تكون لداخل ما تبغيش تخرج لكم. لو كان تمشوا سيروا شريت لها سيرو ما دار له البنات حتى حاجه. نفعتنا هاد الحليب وزرعه الكتان، ودرت راس مغرف كما شفتوا تاع السانوج. وهذه حبه حلاوه ثاني هي مليحه خاصه هاد البلديه. لو كان طحنوها وتزيدوها البنات مع الحليب الا عندكم، اللي ما عندكمش ما ديروهاش. يكفي زرع الكتان ويكفي السانوج. كما قلت لكم اي حاجه البنات تنفعكم راني نوريها لكم. هذه ثاني حبه حلاوه بزاف البنات مليحه ثاني مجرباها. هنا ديروها البنات مده 3 ايام. 3 ايام وانتم تشربوا الدواء. عمره ما يعطي العلاج كما نقولوا الشافي هو الله. عمر العلاج ما يجيكم تبراو في النهار الاول، دائما 3 ايام 4 ايام باش يعطيكم البنات النتيجه. داوموا عليه حتى تشوفوا هذيك الكحه نقصت وبريتو تماما. هذه البنات القيس الهندي يا البنات ما نقول لكمش هو مر بزاف. يفيد شحال من حاجه، ماشي 7 امراض اللي البنات تاع السحر تاع المس تاع البنات بزاف صوالح. بغيتو تعرفوا عليه اكثر واكثر دخلوا الجوجل تعرفوا عليه. هنا البنات انا درت كيما قلت لكم الماء مغلي. انا هنا كنت ديجا شربت الكاس. هو يكون عود، شرو عود هو يتباع ثاني مطحون. شرو عود دقوه في الاول في المهراز، من بعد الناس طحنوه في الرحى. هنا درته كيما قلت لكم في الماء مغلي، نخليه مده 10 دقائق حتى 15 دقيقه. هنا هذا كيما قلت لكم في الاول شربت كاس، كنت نحس حسيت باش درته.
البنات كنت نحس بالحلق نتاعي كانت 3 تاع الصباح، كانت بالجمعة. الحلق نتاعي تقولوا الخدامة كانوا فيا لداخل كيما الجرح يكون، وتديروا الملح البنات يحرقكم بزاف، تحسوا حاجة منفوخة في الحلق نتاعكم، واحد الوجع، واحد الالتهاب ما نقولكمش البنات. لهلا يوريه لكاش واحد نفعني البنات. هذا كما قلت لكم شربت الاخر، حسيت البنات شويه، تفاجئت شويه. شربت الكاس مور كيما هكا وشربته. عاود البنات هذا اللي كيما قلت لكم، هذا اللي درته غرغرت به الفم تاعي. الحب اللي يخرج لكم البنات في الحلق تاعكم راه يخرج لكم البنات حتى من الداخل، حتى عفوا من برا. مضمضت به الفم تاعي وغرغرت به. قلت لكم كانت 3 تاع الصباح. صدقوني ديروها 3 خطرات 4 خطرات في النهار وتحسوا لابيتي نتاعكم البنات. اللي تجيكم هاد لاغريب لابيتي تاعكم تروح في نهارها. نتمنىكم، علاش قلت لكم الناس راني نوريكم هاد الاعشاب اللي يكونوا عندكم. كيما شفتوا البيض درت له بعد ما غليته، درت له هذا كنت نديره لولدي، نديروه الكبار والصغار. درت فوقه كيما راكم تشوفوا درت عليه حب رشاد. حب رشاد البنات حامي كيما نقولوا، يسخن الولاد الصغار الصدر نتاعهم، ينقص عليهم. هذاك الحليب وزرع الكتان عطوها للكبار والصغار. هذاك ثاني قص الهندي ما تشربش المراه حامله حامي عليها. والاسبيجيك والليم كما تعرفوا نديروا اسبيجيك الا شفتوا ولادكم فيهم الحمى، اسبيجيك نديروها في الماء ونعصروا عليهم، نعصروا نص حبه تاع ليم ونشربوها لهم. حتى البنات كيما نوريكم ثاني البخور، العرعر والشيح نديرو بخور نبخروا 2 خطرات في بيوتنا. فات منها البنات دخلت عندكم لاغريب هذه للدار، غادي البنات كامل تعداو بها. الله يبعدها علينا وعليكم. وديروا ثاني الكاليتيس ثاني هو البنات بخروا، ديروا في الماء يغلي وبخروا به البيوت نتاعكم. هذيك تشينا ثاني البنات مليحه وقرنفل مليح. ان شاء الله البنات هاد الاعشاب كاع يكونوا عندكم، ويكون هذا الفيديو نال اعجابكم. تلقاو فيديو جديد ان شاء الله. بسلامه عليكم.